اهلا وسهلا بكم البنات، نتمنى تكونوا بالف خير وصحة وعافيه ان شاء الله. غادي نوجد معكم بقلاوه اللوز. انا نعمل لكم مقادير، نقول لكم مقادير بعدا باش ندوز نيشان نطبق معكم. عندي هنايا نص كيلو د اللوز مفسخ ومقلي، والنص مفسخ صافي ماشي مقلي. كنطحنوهم بهذا الشكل هذا مهرمشين، باش ملي كنكونوا كنحسوا بديك اللوز مقرمش في فمنا وحنا كناكلو. هنايا عندي قرفه، عندي نص كاس المزهر، عندي هنايا واحد جوج معالق ديال الزبده حرارة المطبخ عفوا. هادشي غادي نحركو به، نرونو به اللوز. صافي، هانتوما كتشوفوا واحد المعلقة ديال القرفه، واحد المعلقة عامرة القرفه، زيد شويه. عيني ميزاني كنعمل انا البنات. المهم نتمنى تشجعوني، حيت هاد القناة عندي شحال هادي بصراحة ما نزلت فيها حتى شي حاجه. كنتمنى تشجعوني باش نزيد قدام ان شاء الله، ان شاء الله البنات. هانتوما كنرونو ديك القرفه مزيان مع اللوز. غنعملو واحد جوج معالق ديال الزبده. المهم نتوما الزبدة عينكم ميزانكم، انا كنعمل جوج معالق هيدا. وغادي نرونهم هنايا مع اللوز، غادي نعجن بهم هاد اللوز هيدا، وعاد غادي نزيد مزهر. حتى كيرجع هاد اللوز مفرك هيدا، كنبقاو نعملو له بين يدينا هيدا بديك الزبدة حتى كتدخل في ديك الزبدة كاملة. كنزيد واحد نص كاس د المزهر، حتى مزهر عينكم ميزانكم على حسب نتوما الكمية ديال اللوز اللي غادي تعملوا. انا عندي هنا كيلو د اللوز، يعني عملت نص كاس ديال المزهر وجوج معالق ديال الزبدة بحرارة المطبخ، واحد المعلقة ديال القرفه عامرة. صافي، غادي نحرك مزيان حتى كنحسو ديك الزبدة كاملة دخلت لي في اللوز. صافي، ساهله البقلاوه، سهلة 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 سهلة، يعني اي واحد يقدر يعمل، واخا ما تكونش انت كتطيب زعما تقدر تعملها. نتمنىكم البنات تشجعوني عافاكم. كان عليا نعمل قصعه بصراحة انا، حيتاش كنت كنطحن وكنزل كنخوي فيه صافي، وعكست نبدل الاناء. صافي، كتشوفوا كي كيبان دابا، كتشوفوا كي كيبان مفرك دابا، مفرك كيبان. غادي نزيدو مزهر هانتوما. صافي، انا خويت هنايا ديك نص كاس المزهر، كتبقاو تديو تجيبو فيه شوية بحال هكا. نتوما كيفاش كيبان مفرك غزال، واحد الريحة المزهر طبعا منو كتحمر. صافي، دابا غادي pause. صافي البنات، هانتوما عندي هنايا ورقة فيلو، حيتاش كتكون فيها واحد 10 حتى 8 بياسات حتى 10 بياسات. غادي نعمل ورق فيلو، غادي نبقى نعمل ورق فيلو بهذا الشكل هذا. وعندي هنايا واحد نص كيلو الزبدة مذوبه حتى كترجع noisette، محيد منها الماء، باش كنبقاو ندهنو ورق فيلو. نبقاو نهزو هيدا بجوج بجوج، عاد كندهنو كل جوج ورقات كنعملو عليهم الزبدة، كندهنوهم بالزبده. هانتوما هايدا ساهله هايدا. دابا غادي نقرب عندي الزبدة وغادي ندهن، غادي نبقى ندهن بالزبده. كتدي الزبدة هي ورقة فيلو، كتدي الزبدة خاصكم واحد نص كيلو الزبدة، واحد نص كيلو الزبدة على الاقل. هيدا ندهنو عينكم ميزانكم حتى الزبدة. صافي، عاوتاني كنعملو نرشها شوية هيدا بهاد الطريقة هادي حسن هيدا. ونعمل الورقة اخرى. ما كانش عندكم ولا ما كانش الورقة مزيانه ما مهرسه شي حاجة، بقاو تهجوا بالزوج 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 باش كتجيكم ساهله وكتساليو دغيا. حتى انا بصراحة هاد الورقة مزيونه، واقيلا غادي نبدل، جاتني هادي بحال صغيرة، غادي نبدل الصينية ما نعرف. عاوتاني نهز دابا جوج، نهزو جوج اخرين هانتوما. هايدا جاتني بحال الصينية صغيرة صغيرة شويش على الورق، ما عرفتش نبدل في اخر. صافي هانتوما تشوفوا معايا ساليت الطبقة الاولى اللي فيها واحد 10 د الورقات. صافي دابا غادي نبقى كتستفوا عليه اللوز هذا يكون متساوي، طبقه متساوية. شو اللوز كي كيكون هيدا كيجي مفرق بالزبده وما زهر. ما كنعملوش فيه السكر البنات، نسيت ما قلت لكم شي، ما كنعملوش السكر في اللوز حيت كنسقيوها بالعسل باش ما تجيش عاوتاني كتقهام بالحلاوه، ما كيقدرش الواحد كاع ياكل، تفاهمين؟ نعملو ديك الطبقة متساوية ديال اللوز. تبارك الله راه كيلو د اللوز كتجي عامر. هانتوما كتشوفوا من بعد ما عملنا عليها اللوز. صافي دابا نبقاو نهز عاوتاني بالجوج بالجوج. هادو شحال 3 هنايا. هانتوما كتشوفوا عملت عاوتاني هزيت واحد جوج الورقات، غادي ندهنو مزيان بالزبده. تنكملو ديك 10 د الورقات. الزبدة كتخلينا الورقة ديالنا تجي مقرمشه. نتمنى نهز واحد جوج الورقات اخرين عاوتاني هايدا. وبهاد الطريقة كنستمروا حتى كنساليو. صافي البنات انا ملي غادي نساليها غادي نرجع معاكم. صافي هانتوما من بعد ما قطعتها ندخلها في الفران ونعاود نرجع معاكم. صافي هانتوما كتشوفوا البنات بعد ما قطعتها بهذا الشكل هذا، انا قطعتها مربعات ودخلتها في الفران. دابا سقيتها بالعسل، هي سخونة والعسل بارد. صافي والتزيين كل وحده والرغبة ديالها. انا نعملها شوية د اللوز effilé، كل واحد شنو اللوز مهرمش pistachio اللي بغيتي. يلا نتمنى الوصفة ديالي تكون عجبتكم، وما تنساونيش ب les likes البنات وال partage عافاكم. سلام.